صديقي الموزع الموسيقي والفنان الكبير تامر صقر، بحب أحكي لك كلمة. أول شيء كل عام وأنت بخير، وكل سنة وأنت طيب يا رب، وإن شاء الله تكون دائما من نجاح إلى نجاح. هذا الرجل يعني له مواقف معنا لا تنسى، وبلهجتنا الأردنية احنا بنقول عنه نشمي. نشمي أي جدع، رجل جدع. أنا مؤمن بتامر وموهبته وشغله والفكر اللي بيشتغل عليه، ورغم علاقتي بموزعين كثير، لكن في لغة هيك بسيطة بينه وبين تامر، يفهم يعني اللي أنا بدي إياه، وبيحاول دائما يقدم أحسن ما عنده وأحسن مما إحنا كنا نتخيل. فأنا مش بجاملك، وأنت صديقي وأخوي وحبيبي، وكل الأردن بتعيد عليك وبترحب فيك، وإن شاء الله يا رب أشوفك دائما في أعلى المراتب وأشوف إبداعاتك، وإن شاء الله بيكون عندنا إن شاء الله أعمال جديدة سوا إن شاء الله. حبيبي كل سنة وأنت طيب، وعليك وعلى مصر كلها حبيبي. تحياتي الدكتور المخرج فلاح العموش من الأردن. يا عم تامر، يا صقر، يا حبيبي، يا صاحبي، كل سنة وانت طيب وحبيبي كده عقبال مليون سنة ليك يا تامر ولولادك يا رب، وتفرح بولادك. تعرف ولادك دولت حبايبي، يعني حبيبي يا صاحبي. ربنا يا رب كده يجعل كده عيد ميلاد سعيد عليك وعلى أولادك وعلى كل أسرتك. تعرف ان ولادك دولت حبايبي، يعني بسم الله ما شاء الله أحسن اتنين كمانجاتية في مصر إن شاء الله مستقبلا إن شاء الله تامر. ويا رب تفرح بولادك ويفرحوك دايما، وتبقى سنة زي الفل عليك وعلينا. حبيبي يا صاحبي، حبيبي يا صديقي، حبيبي يا أخويا، حبيبي يا أحلى عم تامر صقر، حبيبي يا عيش وملح، حبيبي يا كل حاجة عم تامر. حبيبي يا تامر كل سنة وانت طيب. كل سنة وانت طيب. الموزع الكبير الجميل أخويا وحبيبي عشرة العمر تامر صقر، عقبال مليون سنة، ربي يحفظك ويسعدك. أخوك طارق فؤاد. أخويا وحبيبي وحبيب الدنيا كلها، صانع النجوم تامر صقر، كل سنة وأنت طيب يا حبيبي وعقبال العمر كله، عيد ميلاد سعيد يا تامر يا أبو صقر. كل سنة وأنت طيب تامر يا صقر يا طيب، عيد ميلاد سعيد وأنت معانا، كل سنة وانت طيب يا تامر يا طيب، كل سنة وانت طيب يا تامر يا طيب. حبيبي عقبال مليون سنة يا أحلى موزع في الدنيا وأجدع أخ، حبيبي تامر صقر، كل سنة وانت طيب. تامر صقر يعني عشرة العمر اللي بجد، يعني صاحبي وأخويا ورفيق النجاحات كلها. عايز اقول لك في عيد ميلادك يا تامر كل سنه وانت جدع، كل سنه وانت فنان، كل سنه وانت عبقري، كل سنه وانت بتتحفنا بكل الحاجات الحلوه. ويا رب يا تامر السنه الجديده تبقى كلها نجاحات، وكل يوم يبقى نجاح جديد ليك، وربنا باذن الله هيعليك اكتر واكتر. اخوك الشاعر عماد عبيد، بحبك يا صاحبي. الاستاذ والاخ الكبير الفنان الموزع الموسيقي المخضرم الاستاذ تامر صقر، كل عام وانت بألف خير يا غالي، وان شاء الله الايام الجاية تكون احلى وتكون فرح وسعادة لإلك يا رب. اخوك الفنان الاردني فادي رأفت. تمور حبيبي كل سنة وانت طيب يا رب عقبال مليون سنة. حبيبي يا تمور، تحياتي مجد القاسم. كل سنة وانت طيب يا تامر، كل سنة وانت طيب. انا كتير ما شفتكش يا تامر، ويعني لما يكون عيد ميلادك كمان ما شفكش. كل سنة وانت طيب يا عم تامر كده، وربنا يديك طول العمر، واشوفك قريب ان شاء الله. كل سنة وانت طيب يا احلى تامر في العالم، يا احلى موزع في الدنيا، بحبك وانت ابو الرجولة وصاحبي وحبيبي. اللي عنده حد زيك يبقى لسه مع سند، لسه في راجل في ظهره حتى لو حارب بلد. اللي عنده تامر صقر يبقى لسه مع سند، لسه في بطل في ظهره حتى لو حارب بلد. اللي شال حمل
تامر صقر ده زين الرجال عمر ما بيدانه بال إلا لو شافني بخير كل طيبة الدنيا فيه اللي لو تطلب عينيه حتى ما بيسألش ليه ضحى علشاننا كتير من البداية للنهاية أخويا واقف معايا عمره كله لو خيروه بيقول فدايا تيمو الأمان والحضن الطيب كل سنة طيب يا أطيب ألف الدنيا. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Tamir. Happy birthday يا تامر. كل سنة وانت طيب يا حبيبي يا تامر. بقول لأخويا وحبيبي وعشرة عمري وصديقي الكفاح تامر صقر كل سنة وانت طيب يا حبيبي يا تامر وعقبال مليون سنة وربنا يا رب يقر عينك بأولادك ويفرحك بيهم وعقبال ما تحقق كل أحلامك يا صاحبي كل سنة وانت طيب يا تامر. النجم الجميل حبيبي وأخويا الموزع الجميل تامر صقر كل سنة وانت طيب يا جميل يا رب كل سنة كده تكون في تقدم وازدهار بإذن الله وتكون وسطنا كده وسط اخواتك وحبايبك وكل اللي بيحبوك وانت في صحة وسعادة وتقدم يا حبيبي صلاة حلوة عليك يا جميل اخوك اللي هو الشاعر محمد هيكل. اخويا وصاحبي تامر صقر كل سنة وانت طيب يا نجم يا نجم العالم كله احلى موزع في مصر كلها كل سنة وانت طيب يا حبيبي عقبال مليون سنة في صحة وسعادة وخير يا رب وان شاء الله كده اللي جاي احلى بإذن الله تكسر الدنيا كلها شغل وتمتعنا بأعمالك الحلوة كلها أخوك محمود فوزي كل سنة وانت طيب يا حبيبي.